بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل
قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. سبحان الله. قال رب اجعل لي آية قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. سبحان الله. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. سبحان الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. سبحان الله. وسلام